اي انتبهي، ها هي. هذا كله منه زيادة، هذا كله تشيلينه، هذا الزيادة كله ينشال، هاي الزيادات مال الاكريليك ينشال، احنا حددناها، هاي نشيلها، هاي نشيلها، لازم شو تكون ال thickness؟ شلنا هاي الزيادة، ورا ما شلنا هاي الزيادة يلا نبدي ناخذ من ال border اللي هي 1 ملي. يعني اول شيء زيادات، بعدين ال shortening، وبالاخير نفتح الفرينة. okay؟